لا تخاف لا تخاف، انا معك انا معك. العب باص العب باص. يا حرام راحت. لك لا يا جحش، وين عم تلعبها؟ لك وين شطها هيك؟ لك انا جنبك، اعطيني باص. ايش بقى من عمي؟ ايش في؟ لك انا مو متعود على الملاعب الاوروبية هيك بنلعب. لك نعم، لك شو اوروبية؟ لك انت عم تلعب بالحاره، اعطيه باصات بس. لك خيو شو حارة؟ انا ما متعود حارة، عرفت؟ يعني انا بلعب على قدي بالحاره، عرفت؟ بس انا وقت الجد هاي شواربي ثلاث جوال. ماشي ماشي، خليني استلم بس. استلمتك، تعال لك. ما بتعطي باص ابن عمي؟ ايش بك؟ جول يا يا حرام، جول جول، دخلتها. شفت؟ بدها فن فن. هلا هيك انا بلعب؟ انا كل هجمة هجمتها بس وما اعطيت باصة. يعني انت عم ما تلعب على الملاعب الاوروبية. شو؟ لك جول جول ابن عمي، شو ما بعصب؟ ابو انت قداه؟ تمام، خليني استلم الطابة واتفرج. ها هاي الشواربي بدي احلقهم هون واحطهم هون بارضيه الملعب اذا بعطيك باص. ماشي طلع، انا جيت على الحارة اروق العب طابة، مو توجع لي راسي. بس عيفه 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 عيفه، رو بدي اكبها هيك هيك. انا هيك، انا بلعب جكر، انا هيك جكر. طلع ولاك رو من وجه بلا ما اقتلي فيك. ها ها انا مالي من قدك. ايش بك ايش بك؟ خلص ايه خلص. طب تمام تمام، انا تبديل شباب، تبديل. بلعبوا شباب، مسيك. ايمت انزل؟ افندي ايمت انزل؟ ايش وضعك؟ ايش مطول انا هون؟ بالمدرجات؟ ايش انت لساتك هون؟ لك رو شباب ابتلي فيك وليك.